السلام عليكم حبايب قلبي. اكو البعض يقولون هكر وهمي ما اعرف ايش. نزلت مقطع قبل كم يوم وكان عندي مشكلة، ارجو تشوفون المقطع القديم وهذا الشرح الجديد، واسف من عندكم النت شوي عندي ضعيف، وارجو اشتراك بالقناة ولايك فديت قلوبكم. اللي يقول لي هكر وهمي اريد اعرف شلون الهكر الوهمي، تابع وياي. خلاص نزلنا العامل الخامس، اوكي حلينا مشكلة البيت وهذا الجدار، لاحظوا وياي اقدر امكس الجداران، ماشي. لاحظوا وياي المعمل توب، اوكي. لاحظوا وياي المعسكر، اريد اشوف الوهمي شنو هو. قلت لكم انا تعبت لحد ما اهكر كلاش اوف كلانس، وحاليا مثل ما جاي تشوفون هكرت والحمد لله من قبل ابو جنات الذهبي. حبايب قلبي ارجو الاشتراك بالقناة، واللي يقول لي هكر وهمي اقول له ظل على الوهمي مالتك يا بعد عمر انت. وارجو اوصل 1000 او اكثر وانتم مروتكم بهذا الهكر لعيونكم. وشوف لاحظوا وياي ايش راح ارقي حاليا. التنين امكس اي شيء، اي شيء يخطر على بالك، اي شيء تريده تقدر تمكسه، اوكي. وهاي لعيونكم الفول فول. الله بالله والعزة لله، فديتك فديتك يا بعد قلبش ولا اكسير، وكله يريد يقبض. وهاي ما يقول اخاف ما يكملن، اقول له لاحظ لاحظ البيت بس لا حد يموت قهر، اريدها فيش. لاحظ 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 اللي تعبك. اوبا اوبا يا صاحب الجلالة ابو جنات. لا حدود لا حدود بالله. وين الكاتلكم؟ خلي نروح على اللي كاتلكم. اكو عالم من يشوفون تنزل عليهم حجارة، وهذا بحجارة. يا ابويا وينك؟ فديتك مكس يا بعد قلبش. توب توب مثل ما جاي تشوفون. وهذا الجدار اريد اجيبكم كل شي بالسنة. وهذا الجدار، وبعد الجدار، وهم الجدار فدوة. ولاحظ الساحر، برج الساحر ب12 يطق. فديتك فديتك وبنص القلب خليتك اوف انهجم بيتك. الله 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 الله. حاليا نذهب الى اين؟ الى هذا وهكذا. يا بعد قلبي يا بعد قلبي، بعد وين نروح؟ وين تردون نروح؟ يعني شو اريد اسوي مثلا؟ خلي اروح للعملاق، العملاق. وهاي يراد لها اغنية محمد السالم. اوبا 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 اوبا. لاحظ السيلة، لاحظ السيلة. يعني. بهذا الهكر تقدر تسوي قريتك خلال نص ساعة مستوى 200 وتعبر 200. اوبا، فدوة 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 فدوة. شنو تريد مثلا؟ شنو هذا؟ كل شي سهل، كل شي سهل حبايب. كله ارجو منكم الاشتراك بالقناة ولايك لعيون ابو جنات، وان شاء الله ترقبوا الجديد. بس لحد، مع احتراماتي حبايب قلبي المخلصين اصدقائي، لحد يقول هذا هكر وهمي او ما مسموح به. فديتكم بالله الكريم، تعبت لحد ما هكرت هذا الشي مثل ما جاي تشوفون، والحمد لله ما راح تعب ببلاش. اتمنى منكم الدعم، صح اني فيديوهاتي قليل، بس ارجو من عندكم الدعم للافضل، وان شاء الله بوجودكم ماكو الا شي تحبوا تردوه. وهذا كلاش اصبح لا شيء بالنسبة لي، راح اهجم وارجع بدون اي فايدة او اي، ما احس بيها الطعم. بس ارجو تبقون على شي تلعبوه انتو، لان اذا هكرتوها اصبح ما بيها طعم مثل ما تتعب عليها وتسويها بيدك. حبايبي ارجو استمتعتوا بهذا الفيديو، وارجو منكم الاشتراك ولايك، وفديتكم يا الغوالي، مع تحياتي لكم. باي.